وعلى نصبر، وعلى أن لا نقف طويلا في محطات فقط الأسى والألم، بل نتجاوزها بسرعة. ولذلك نادى أهلنا في عكا وفي المحيط من أجل أن نقف مع إخوتنا في عكا، لأننا نشعر أن هذه الوقفة هي وقفة ليست فقط إنسانية، وإنما واجب وطني وأخلاقي وديني وإنساني أن نقف مع أهلنا في عكا، وخاصة أننا نشعر في لجنة المتابعة العليا للجمهورية العربية وكافة الهيئات الوطنية أن أهل عكا هم أكثر وقت بحاجة إلى أن نقف معهم في هذه الظروف، لأن المأساة حينما انفجرت معها قضايا كثيرة، وكانت لها تداعيات اجتماعية واقتصادية وسياسية، ولذلك كان واجب علينا أن نقوم. وأنا أصدرت بيان بنفس اليوم توجهت فيه إلى كل الهيئات الإنسانية والإغاثة والجمعيات وكل من لديه قدرة أن يدعم أهلنا في عكا أن لا يقصر، لأن هذا كما قلت هو واجب وطني وأخلاقي وديني. وفعلا كانت هناك هيئات وبدأت تعمل من أجل تخفيف المصاب وتنظيم الجراح وإعطاء ما هو ضروري لاستمرارية الحياة للأشخاص الذين فقدوا بيوتهم وفقدوا متاعهم، بالإضافة إلى من فقدوا من أعزائهم وأحبابهم. وكانت بدون شك تظهر ثمار طيبة كنت مطلع عليها، ولكن آمل أن تستمر وأن تكبر. وذاك بدون شك واجب كبير أيضا، ليس فقط القضية قضية مادية، هي مادية جانب مهم، ولكن هناك أيضا البعد التواصل الاجتماعي، التواصل من أجل أن نشهد أهلنا في عكا أنهم ليسوا وحدهم في هذه المعركة، وأنهم بحاجة ونحن نقف معهم، نقف بجانبهم، وسنكون بينهم في الأيام القادمة إن شاء الله، لأننا نعتبر أن مدينة عكا من أكثر المدن تضررا من السياسة العنصرية المميزة، وأننا نريد أن أعرج إلى الكثير من القضايا التي يواجهها أهلنا في عكا. نحن واثقين أن كل الهيئات المنبثقة عن لجنة المتابعة، وكان بدون شك أن الأخ عبد الحكيم مفيد من أحد الأشخاص الذين ضحوا بوقتهم كثير، كما ضحى في السابق أيضا في قضايا من هذا النوع، من أجل أن يخرج هذا الموقف وهذا النداء الذي أصدرناه أن يترجمه إلى أشياء عملية ملموسة. نحن في لجنة المتابعة أيضا ندرس الإمكانية بأن نخطو خطوات أخرى لكي يكون هناك انضباط ضبط للسلامة الوضع الاجتماعي في عكا، لأن تداعيات الأحداث ربما كما شاهدتها في آخر زيارة كانت يوم الجمعة السابق الماضي، كانت هناك ظروف مؤسفة، أحداث مؤسفة، ولكن آمل أن نتمكن جميعا مع الحكماء العقلاء الذين يتعاملون مع هذه القضايا بحكمة ويتعاملون بمسؤولية أن نتفق فوق كل السفاسف الأمور وصغائر الأمور لكي نقف جنبا إلى جنب وإخراج أهلنا في عكا من هذه المصيبة وهذه المأساة، ونستغل هذا الظرف من أجل أن فعلا نعالج في لجنة المتابعة وهيئات المتابعة أن نعالج قضايا عكا المزمنة الكثيرة. آمل من خلال هذا الموقف ومن خلال هذا اللقاء الطيب أن تكون باكورة العمل، وأن يكون العمل الجاد، أن يكون هناك عمل مثمر نتحلى فيه جميعا، وخاصة أهلنا في عكا المسؤولين في عكا في كل التيارات، وأنا أقول كل التيارات سواء كانت سياسية أو اجتماعية، أن نتفق في الأمور الصغيرة من أجل إنقاذ عكا، لأن التداعيات الخطيرة إذا استمرت ولم تحاصر بالشكل الصحيح ربما يكون لها أمور سلبية كثيرة على أهلنا، وعلى أن يكون أيضا خطر على مدينة عكا بشكل كامل. راح ينشطوا ويرجعوا لبيوتهم إن شاء رب العالمين. مضبوط الحدث مؤلم وكل واحد منا حزين، لأن اللي صار مش أمر عادي، ولكن الحمد لله رب العالمين احنا ناس مؤمنين. أنا بدي أقول جملة إنه عكا الصامدة في أهلها وفي تاريخها المشرف ما قدروش كل الطامعين فيها إنه يدخلوا أسوار عكا، فبلاش إحنا نسمح
العالمين أكثر أقوياء، لأنه الأطماع في أهل عكا وفي عكا قديمة كبيرة. لما أنا قلت عكا تاريخ الكل بيشهد، الأرض، الحجر، الإنسان، نبيون بيشهد لصمود أهلنا في عكا. السؤال لما احنا ناس مؤمنين ومنآمن والحمد لله، فاللي صار ممنوع اللي صار يشكل عندنا فتنة كبيرة اللي بالآخر بدنا نكون أقوياء نطلع من هاي المحنة ضعاف. وإحنا قوتكم بتهمنا كثير. وزارة الداخلية قبل فترة بتخطط لإقامة مدينة عربية في الجليل. صدقوني أحد أهدافهم إنه كيف يستولوا على بيوت أهل عكا وعلى تاريخ أهل عكا. وإحنا قلنا في أكثر من مناسبة بدناش نسووا مدينة عربية، بدنا نقووا قرى ومدننا العربية. بصيرش إنه من جهة أنتم بتضعفوا قرانا ومدننا، من جهة ثانية بتبنوا مدينة ومعروف شو الأهداف من بناء هاي المدينة. فكلنا مسؤولين ولا واحد منا مش مسؤول. بس الإنسان، اسمعوا لي على التعبير، الإنسان الضعيف اللي بقعد بالبيت وبقول أنا مش مسؤول، لا كلنا مسؤولين. لجنة المتابعة مسؤولة، لجنة القطرية مسؤولة، الشيخ رائد على راسنا والكل مسؤول. وهذا هو الامتحان الحقيقي. يعني في الماضي في كان عدم ثقة فيصل، بقولوا ما فيش ثقة بين الجماهير وبين القيادة إن كانت قطرية أو المتابعة. فهذا هو الامتحان الحقيقي لنا كلياتنا، إنه كيف نقف مع أهلنا ومع أخوتنا، لأنه اللي بيألمكم بيألمنا واللي بيفرحكم بيفرحنا. ولكن هذا الشيء لازم يترجم بالعمل مش بالحكي. علشان هيك لما الأخ أبو فيصل اقترح إقامة لجنة من المتابعة ومن القطرية، فطبيعي إحنا نشد على أيدينا أبو فيصل، وهي اللجنة إن شاء الله راح تقوم لنصرة ومساعدة أهلنا وإخوتنا في عكا. إذا إحنا بنقف معاكم طبيعي هاي مش معروفية ولا بدي، بالعكس هذا واجب أدبي ديني أخلاقي إن نكون معاكم ولجانبكم، لأنه اللي صار بعكا ممكن يصير في أي قرية وفي أي مدينة. فهذا هو الامتحان الحقيقي لكلياتنا، من الطفل للامرأة للشيخ لكل واحد فينا. هذا هو الامتحان الحقيقي. فإن شاء رب العالمين إنه راح نكون قد المسؤولية، نثبت للطامعين في أهل عكا وفي تاريخ عكا إنه عكا ولا مرة كانت سهلة قدام الطامعين. مهم جدا هاي الرسالة تطلع من هون من هذا المسجد المبارك، إنه ولا مرة كانت لا أهل عكا ولا طرابة ولا حجارة كانت هالقد فريسة سهلة قدام كل الطامعين. والطامعين كبار كثر، الطامعين اللي بده يسوي قرية سياحية، واللي بده يسوي فنادق، واللي بده حتى يعني يصادر موج البحر. حتى لو وصل لي يصادروا موج البحر، هذا اللي بيعطي هوا لأهل عكا مستعدين يصادروه. فالسؤال من هذا الحدث المفروض نطلع كلياتنا موحدين أقوياء إن شاء الله. اللي ماتوا الله يرحمهم، الجرحى إن شاء الله بروحوا على بيوتهم بأسرع وقت. وإحنا من هذا الامتحان إن شاء رب العالمين بس نضل مع بعض ولبعض وموحدين. يعطيكم العافية. المأساة التي كانت مأساتنا جميعا، مأساة كل بيت في الداخل الفلسطيني بدون استثناء. وأؤكد أننا على يقين أن في عكا هناك الرجال والنساء الذين يحملون أمانة الصمود في مدينة عكا. هناك القيادات السياسية والدينية والاجتماعية من مجتمعنا العكي الذين يزالون يحملون عكا أمانة في أعناقهم. لذلك أحب أن أؤكد أننا ما جئنا هنا كبديل عنهم، نحن هنا
نسير خلفهم. نحن خلف أهل عكا برجالها ونسائها، نحن خلف أهل عكا بقياداتها السياسية والدينية والاجتماعية. نحن جنود خلفكم نتلقى الأوامر وننفذ، هذا دورنا. أما همنا نعم أن نتعاون على إعمار مدينة عكا، والمشوار طويل، ولا نقول إعمار مدينة عكا بساعات أو أيام أو أسابيع. نحن ندرك أن المشوار طويل، ولذلك نحن بكل ثقة اجتهدنا أن نخطو خطوة كبيرة فاتح الطريق إلى الأمام، وهو يوم التواصل القريب إن شاء الله الذي سيكون يوم السبت القادم. هو يومنا جميعا، هو لبيتنا العكي جميعا، هو لأسرتنا العكية جميعا، هو للأب وللأم، للزوجة وللزوج، للابن وللبنت الذين هم أسرتنا. لذلك نحن نطمع أن نلتقي بموقف واحد، يد على يد، بقلب واحد، بجهد واحد، فعلا حتى نسير في مشوار إعمار بيتنا العكي، إعمار وجودنا في عكا، وجودنا في بيوتنا، وجودنا في أرضنا، وجودنا في مقدساتنا وفي مؤسساتنا. والذي أستبشر به خيرا أن جميع أهلنا في الداخل الفلسطيني باتوا على استعداد أن يأتوا بالمئات يوم السبت القادم. لا أبالغ إذا قلت سيفوق العدد المئات، سيفوق العدد الألف وأكثر. كلنا سنأتي لنقول جملة واحدة: نحن من عكا ومع عكا. عكا إحدى الضرر الثمينة في حياتنا وفي حاضرنا وفي مستقبلنا، ومن أجل ذلك نحن أيها الإخوة والأخوات فعلا مدعوون في هذا اليوم أولا أن نجدد وحدة الحال والثقة والهمة والتعاون بين أنفسنا كجسد واحد، كإرادة واحدة، كرؤية واحدة إلى الأمام إن شاء الله. نحن نحب وأكد أيها الإخوة والأخوات أن الذي نطمع به لمدينة عكا هو الذي نطمع به لمدينة أم الفحم، ولمدينة سخنين، ولقرية كفر مندى، ولكل قرانا ومدننا في الداخل الفلسطيني. الذي نطمع به فعلا أن نحفظ السلم الاجتماعي في عكا، أن نحفظ الأمن الاجتماعي في عكا، أمن الأفراد، أمن البيوت، أمن العائلات، أمن المساجد، أمن الكنائس، أمن المدارس، أمن الحارات، أمن الحياة بشكل عام. ومن هون نحن على يقين أن من السهل أن نرمم الحجر، ولكن بإذن الله أن نحفظ الأمن والسلم الاجتماعي، بمعنى أن نحفظ إنسانيتنا في بشريتنا. هذا الذي يحتاج إلى جهد أقوى، يحتاج إلى جهد أطول وتعب أكثر وسهر دائم إن شاء الله. ومن هون نحن نعدكم بإذن الله إلى جانب مشاريع الإعمار التي تتعلق بالحجر والبناء والأرض والمقدسات. نحن سنبقى معكم في مسيرة حفظ الأمن الاجتماعي والسلم الاجتماعي في مدينة عكا. كان ما كان، كانت مصيبة، كانت كارثة، كان لها تداعياتها. نحن جميعا يجب أن نسهر حتى نتجاوزها، حتى نتجاوز هذه التداعيات إلى واقع أقوى، وإلى واقع أصفى، وإلى واقع أثبت إن شاء الله تعالى، تماما كما قال أحد المفكرين الثائرين في تاريخنا المعاصر
ناصر جمال الدين الأفغاني عندما قال بالضغط والتضييق تلتحم الأجزاء المتفرقة. نحن في مثل هذا الظرف، فتعالوا بنا بعد هذا المؤتمر الصحفي أن نخرج بهذه النية إن شاء الله تعالى. بإذن الله تعالى نحن في هذا الموقف كلنا عكيون إن شاء الله، حتى نحفظ الطمأنينة والأمن والسلام في عكا، لأنني أنتمي إليها ولأنني أسمع بها ولأنني تعاملت معها ولو كان من بعيد. هذه المؤسسة هي مؤسسة سند للأمومة والطفولة. دعوناهم فاستجابوا، مؤسسة نسائية استجابوا منذ اليوم الأول. ولهم أيضا في عكا إن شاء الله مشروع مبارك سيكون بدأ منذ اليوم الأول لحادثة عكا وسيستمر بإذن الله. رئيسة ومديرة مؤسسة سند الأخت دانيا حجازي، تفضل مشكورة إن شاء الله. أهلنا وإخواننا المنكوبين في عكا، فمن خلال هذا الحضور نقول الصمود الصمود والثبات الثبات، وإن من رحم المعاناة يولد الأمل، والأمل في تحسين هذه الظروف وقلب الموازين. فلن نترك عكا وحيدة، لن نترك عكا وحيدة. فيطيب لي أن أرحب بكم، فالترحيب بالضيوف، ونحن اليوم لسنا بضيوفا بل أهلا بينكم. قمنا بزيارات لمبانيها وحاراتها وأزقتها، فعرفنا نوع وحجم المعاناة قبل وقوع الحادث الأخير. فالبيوت صغيرة المساحة والبعض يعتبرونها نقمة وأنتم تعتبرونها نعمة. كيف ذلك؟ بالتعاضد والمحبة الموجودة بينكم. نحن نعرف عكا من قبل ببنيانها وأسوارها وبحرها وأسواقها، والآن بدنا نعرف عكا أكثر وبدنا لأهلها أقرب. نحن كجمعية سند نتعهد بالالتزام التام نحو الأهالي والأسر بشكل عام، وخاصة العائلات المتضررة. سنكون لكم آذانا صاغية وقلوبا داعمة وأياد تمتد بالخير للجميع. ونتعهد نلتزم بكفالة الطفلة اليتيمة آمنة التي فقدت عائلتها في الحادث الأليم، ونؤكد على التواصل مع الناس قبل البنيان. أحييكم بأجمل تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عادة لا أحب الخطابات، وقد جئت من مجال الحسابات والدقة، ولكن بصفتي رئيس لجنة أمناء الوقف الإسلامي وإنسان يعيش في هذه المدينة وواحد من هذه الأمة، سأتطرق بهذه القضية التي عشناها في ال10 أيام الأخيرة، موضوع انهيار النقل السكني وتبعات ذلك. في الحقيقة نحن بصدد كارثة ومأساة حقيقية. قد أقول أيضا أنه لأول مرة في عكا تصادفنا مشكلة من هذا النوع ومن هذا الكبر. راح ضحيتها 5 أبرياء نحسبهم شهداء إن شاء الله، وقد أدى هذا المصاب أيضا إلى تشريد عائلات عدة أصبحت بلا مأوى. الآن الأمر يستدعي أن لا نعد الأخطاء وأن لا نتبادل الاتهامات، إنما يأمرنا واجبنا القومي والديني والإنساني أن نعالج هذه الكارثة
بتضافر الجهود واحتوائها بصورة صحيحة وبأكبر سرعة ممكنة. هذه الجهود المباركة بإذن الله تستوجب اليوم أن نقف معا في خندق واحد تحت راية واحدة ولأجل هدفنا المنشود، ونحن ندعو الجميع للتحلي بالصبر والثبات. نحن ندرك مدى صعوبة الأمر على الأهالي الذين أصبحوا بلا مأوى وبلا ملابس، وكل ممتلكاتهم قد أصبحت تحت الأنقاض. ولكن منذ اليوم الأول للحادث كلنا كما كان الجميع وأخوتنا من لجنة المتابعة واللجنة القطرية والحركة الإسلامية وغيرهم، وأخص المشايخ وأئمة عكا وكل الرجال والنساء الناشطين اجتماعيا كانوا مع الأهل. وقد قلنا أعلنا في اليوم الثالث أننا في لجنة الأمناء نرى في أنفسنا مسؤولين تجاه الأهل في عكا، ونحن نلتزم أمامهم في المساعدة بقدر إمكانياتنا. وبادرنا إلى القول بأننا سنعيد بناء هذا المبنى من جديد. لم نقل هذا القول من دافع المشاعر، وإنما قلنا هذا من دافع المسؤولية، مسؤوليتنا تجاه أهلنا. أي نعم، نحن لا نستطيع لوحدنا، ولكن نحن نشعر فعلا أن يوجد حولنا دعم، وكان أول هذا الدعم والمساندة الفورية من إخوتنا في الحركة الإسلامية بقيادة أخونا الشيخ رائد صلاح، الذي في نفس اليوم الذي أعلنا عنه قد أتى وقال نحن معكم من البداية إلى النهاية. وهذه الكلمة أثلجت قلوبنا، وشعرنا فعلا بأن هناك يد قوية تدفعنا وتحمينا. كما هو معروف للبعض أن المبنى المنهار هو وقف صادق شعبي، وكانت حوله خلافات لإثبات الملكية من قبل أو بين إدارة الوقف الصادق الشعبي ودائرة أراضي إسرائيل أو الدائرة التي تسمى بعميدار. واليوم الكل أو الدوائر الحكومية تتنصل من مسؤوليتها وتقول أنها لا تمتلك هذا المكان، ونحن نرى أن الوقف يجب في الوقت الذي يهرب منها الجميع يجب أن يأتي إليها. وبما أنها وقف، وأنا أدرك جيدا معنى كلمة وقف، الوقف هو شيء كبير بالنسبة لنا، نحن نعيشه ونتنفسه في الأربع سنوات الأخيرة، وندرك معناه جيدا، وندرك أهمية الوقف ومدى أهمية الوقف حتى منذ عام 48 في الحفاظ على المقدسات والحفاظ على الأملاك الإسلامية. بالنسبة للمشاكل أو ما يدور حول المبنى الذي انهار، طلب مني الشيخ محمد زهرة وهو متولي الوقف أنه سيصدر بيانا توضيحيا في كل ما يتعلق بهذا المبنى، وأرجو من الجميع أن يضعوا الاتهامات أو الكلام الذي ليس له إثبات جانبا، وأن ننتظر الحقائق التي ستظهر إن شاء الله. وأول ما أسعى إليه أو أطلب في السعي إليه هو أن يتم تحرير هذا المبنى
وتثبيت ملكية الوقف عليه. أولا أشكر الإخوة في الحركة الإسلامية على معسكر التواصل يوم السبت، وهو موضوع المؤتمر الصحفي. إن دل على شيء يدل على العمل، فنحن بحاجة إلى عمل، إلى ماديات وعمل، وبحاجة إلى تعاضد معنوي، ولكن الأهم هو العمل. ومثل هذا المعسكر التواصل يؤكد لنا على أننا لسنا وحيدين في هذه المدينة، فالكل معنا من جميع البلاد. وأنا أذكر الجلسة الأولى ثاني يوم الحادثة عندما دعاني الشيخ رائد صلاح إلى هذا المسجد، مسجد رمل، سألني ما موضع يعني إلى أين نحن ذاهبون. قلت له أن الموضوع بحاجة إلى مرحلتين: مرحلة إيجاد حل مؤقت للعائلات المنكوبة، وطبعا التي ترجع إلى بيوتها في القريب العاجل، وإعادة بناء المبنى الذي انهار بشكل كامل لإيجاد مأوى العائلات التي أصبحت بلا مأوى الإخوة الموجودين معنا. الثقة عندما قال الشيخ رائد صلاح هذه الكلمة أنه معنا حتى النهاية، فهو إنسان إذا تكلم فعل. فبارك الله فيك شيخ رائد صلاح. ومعسكر التواصل يوم السبت هو البداية بالنسبة لنا، البداية والنهاية بالنسبة لنا هي السماء هي الحدود. سنبقى مع بعض إن شاء الله في مدينة عكا للعمل. وطبعا عندما تعهد لجنة أمناء الوقف الإسلامي في إتمام المشروع وأن تكون العنوان في مدينة عكا لبناء المبنى المنهار، وهم بما أنه مبنى وقفي، فالحمد لله هذه المشكلة نستطيع أن نقول في هذه المرحلة يمكن أن نتحداها، ولكن تحتاج إلى وقت. نحن الآن أمام مرحلة آنية. معظم البيوت، معظم الأهالي رجعت إلى بيوتها، بقي عندنا الأهالي الموجودين خارج بيوتهم لأن المبنى منهار بشكل كامل. وطبعا البعض وجدنا حل في اليوم الأخير، البعض الآخر إن شاء الله في الساعات القريبة أو حتى الغد سنستطيع مع لجنة أمناء الوقف الإسلامي. وأنا أريد أن أشيد بلجنة أمناء الوقف الإسلامي ليس للمدح ولكن من اللحظة الأولى الذي قلت لأخيه أبو عدنان نجمي إننا بحاجة لمن يستأجر البيوت، أجابني سريعا فيش مشكلة إن شاء الله، تتأكد على الأدام يعني أن تجر البيوت، ونحن سنقوم إن شاء الله بدفع الأجار للبيوت التي لا تتبع العمودار. طبعا في بيت واحد يتبع العمودار الأخضر جيس كردي، وباقي البيوت تتبع للوقف الصادق والشعبي. المرحلة الثانية هي تجهيز هذه البيوت التي سينقلون للسكن فيها. بلدية عكا ستأخذ على عاتقها جميع الأثاث كاملة لجميع البيوت. بلدية عكا ستشتري أثاث جديد كامل، هذا متفق مع رئيس البلدية. بقي علينا في لجنة المتابعة في عكا والخارج أن نستطيع أن نجهز الأدوات الكهربائية إن شاء الله لكي يستطيعوا، لأن الجميع خرج بلا شيء، يعني حتى ملابسه خرج بلا ملابس. طبعا المرحلة الثانية هي مرحلة بناء البلد إن شاء الله، يتم إعادة الأهالي الذين خرجوا إلى البيوت المؤقتة ليعودوا إلى بيوتهم إن شاء الله. كل الثقة أننا جميعا إن شاء الله بمساعدة أهل الخير والأهل في جميع البلاد في هذه الدولة وفي خارج هذه الدولة أن نستطيع أن نحقق الهدف إن شاء الله، وأن نعبر هذه المرحلة الكارثة ونبدأ في مرحلة العمل إن شاء الله. خاطروا بأنفسهم لإنقاذ الجميع في أول يوم في الدقائق الأولى، وبقيوا معنا حتى الآن. الشباب متواجدون معنا كل يوم في كل دقيقة لمساعدة الأهل، هم يسألون دائما ماذا تريدون أن نفعل، وإن شاء الله سيكونون معنا إن شاء الله في معسكر التواصل. نحن نتمنى على الجميع في مدينة عكا أن نكون بجانب الإخوة الذين سيقبلون إلى عكا لمساعدتنا في هذه المدينة. بهالضرر نحن سنقوم بترميمها إن شاء الله. هذه بداية مشروع، مش بيسوي شكونات، نحن بنعمل ترميم أحياء، هو موجود من زمان، بدنا نكمل إن شاء الله. المشروع الثاني هو ستكون هناك أعمال تأمين في المقابر، مقبرة النبي صالح والمقبرة الشرقية، وكذلك المسجد العبيدي. كذلك سيكون هناك عملية توزيع تنظيمية ل 500 عائلة. سنقوم أيضا، وإحنا أهل عكا عم بعدنا يوم السبت نستكمل الناس، بدر أنت وحاتم وأحمد عودة والكل من يجي بدر على الشغل. فإلا ونحمد، فنحن بدر هنا سامع والي والكل إن شاء الله مع بعض نجي نستكمل الناس اللي المفروض هنا. إحنا مهم إن يوم السبت ليس فقط ترميم البيوت، ترميم البيوت هو جانب مهم جدا. المهم أكثر أن نحضر إلى عكا بقوة. هذا بداية مشروع تواصل مع المدينة، هي نقطة انطلاق. نحن نعدكم كتبنا لن نترك عكا وحيدة، وإحنا لن نترك عكا وحيدة لأنه نحب عكا.
عكا بتعز علينا، ولأنه عكا مش مجرد مكان. عكا بالنسبة لنا هي سيادة هوية وسيادة انتماء، بالتالي الحفاظ على عكا هو الحفاظ على أنفسنا، والحفاظ على عكا يتطلب منا الحفاظ أولا على أهل عكا. المسألة الأخرى أنه إحنا سنتواجد بين الناس، سنتواجد في السوق، سنتواجد أيضا في الميناء، وسنقوم بتوزيع نشرة. مهم جدا أنه إحنا عادة قيل هنا قالت الأخت أنه دائما نيجي على أطرافها، لكننا لا نقترب إلى قلب المدينة حيث يعيش الناس. مهم جدا لأن أنا أعتقد أنه كل اللي بيجوا على عكا بالعموم عادة الميناء والبحر والسمك والحنطور وما إلى ذلك، لكن لا أحد يدخل إلى المدينة إلا اللي يطلع عليها منفعل هيك وهاي وياي وهيك، لكن لا أحد يعرف كيف تعيش هذه المدينة. في هذه المدينة احنا نقول انه في ضرورة ان نعرف الناس او نقترب اليهم، ان نعرف على عكا للناس، وان نعرف على عكا لمن سيأتي الى عكا. لذلك هناك ستكون زيارات في المدينة لمعالم المدينة، تسوق برضه. الناس بيحبوا السوق، بيحبوا يروحوا على السوق. يعني يوم السبت لما يطلع السوق بفوت بيبقى بعد ساعة. من نزور العائلات التي تضررت من أماكن الضرر، هذا هو المشروع الذي سيكون إن شاء الله يوم السبت. أن نكون حذرين بما نقول، إنه لا ندري فلان قال شاهدت فلان وفلان قال فلان، فلان شاهد فلاني، هذا مش كلام، هذا ممكن أن يسبب كوارث. إحنا الآن بحاجة إلى حكمة فائقة وغير عادية، حتى يعني نمر زي ما كنا نقول إحنا بدينا بعد، إحنا بدينا، فلذلك نقول مع بعض، نتعاون مع بعض. الأصل هنا الشراكة. أذكركم أنه الموجودين هون ونتعاونوا معنا، نتعاونوا مع بعض كلياتنا من كافة الأحزاب والأطر والمؤسسات، ويعني وهذا الكلام أنا أريد أن أبعث كل التحية إلى أعضاء بلدية عكا بدون استثناء، أخص بالذكر أخونا أدهم الجمل، حاتم تزعلش برضه، حاتم فارس، الأخوات ولاء وذبيحة رمال، على أن يقاموا في التعاون غير المحدود. أنا ما اسمعوش بقول لكم تعاون غير محدود. أخونا أبو عدنان، أخونا أحمد عودي، أخونا سامي هواري، أخونا أبو عدنان، أنا بدي أودي لك كل التحية يعني على الروح الإيجابية التي تعاوننا بها وعملنا بها. ما كانش في هنا لا حركة إسلامية ولا تجمع ولا جبهة ولا حاجة، كنا صوت واحد وعملنا. ماذا يقول ذلك؟ هذا يقول أنه بإمكاننا أن نكون صوت واحد. في هموم كثيرة في عكا، مختلفة، مش مشكلة. هذا الحي، هذا الجبل، وما شاهدته أنا في ال10 أيام الأخيرة من تعاون، وأنا أقول إنه هذا يعني بطيبة أهل عكا، كلامكم يعني مستكبرتون. الشباب اللي الآن هم ميسرة وإخوانه اللي تطوعوا بكل شيء تقريبا يا إخوان، لا يكاد يمر يوم في عكا لا نكتشف وجه خير جديد في هذه المدينة، والله على الرغم من كل ما قلت أئمة المساجد. لذلك نحن نشكر الجميع، وأريد أن أقول كلمة إنه عكا جميلة وبأهلها أجمل. ويوم السبت يا إخوان عمر عدنان، حاتم فارس، أحمد عودي، سامي هواري، من بعد ما حدا يزعل، زائد كل الحضور الموجود هون، بدنا نستقبل، أنا معكم كعكاوي، إحنا العكيين بدنا نستقبل الضيوف إن شاء الله السبت صباحا الساعة 8 وين؟ في الجزار. بارك الله فيكم، جزاكم الله كل خير، ويوم السبت إن شاء الله نلتقي. شكرا لكم على هذا الحضور المبارك الطيب. إلى هذا الموضوع التفصيل بما يتيح الظرف الآن، تحدثنا بشكل واضح وأكدت ولا زلنا نؤكد أن الآن وأنا إلى ما شاء الله هو عملية دعم مسيرة الأمن الاجتماعي، السلم الاجتماعي في مدينة عكا. وتحت هذا العنوان هناك جهود كثيرة ستكون إن شاء الله تعالى، وكل كانت هناك كارثة وهناك تبعات كارثة، وسنتعاون حتى نتجاوز هذه التبعات. ومن أجل ذلك لجنة المتابعة أقامت بتشكيل لجنة ستكون في الميدان إن شاء الله طوال الوقت حتى تسير بهذا الهدف وهذه الاستراتيجية بكل تفصيلاتها التي لن نخوض بها الآن على هذه الصورة إن شاء الله تعالى.